والو، كلشي تبرعات. وانت باش عرفتي هادشي، هاد الهضرة هادي؟ نسيت. ما كاينش بحال تدخلي وتخرجي في الهضرة. على اختي، نهار جيتي انت ملي تلاقينا في المانيا، علاش دينا نفس ال chambre؟ ياك انا في لوطيل وانت في لوطيل. ايوا اختي، حيت انا على حساب الناس ديال الخدمة، ما تبقايش. ايوا راه انا على حساب راسي. حبي انت ما بغيتيش تشد لي معاك في لوطيل، قلت لي حقا بغيتي تبقى. كيفاش غادي ندخلك معايا في لوطيل وانا معايا يعني مع راسي؟ لا، قول الصراحة قدام الناس. سمحوا لي خوتي، كيشخر في الليل بحال التمساح تيحزق. عمرني شفت شي واحد عنده المؤخرة ديالو بلا فرانات بحال طانوني، ومن الفوق تيشخر، من التحت تيحزق. اختي c'est normal ما غاديش نعس معاك في بيت واحد. الحمد لله يا ربي، كنتنفس ونشخر باش الناس الجيران يعرفوني راني باقا عايشه. اي دابا انت الشفاره ما يدخلش لدارك، كتسمع الشفاره ديالو. شنو فاطمة، شنو قلتي؟ الحزقه ديالها زوينة. هذيك فاطمة نخرج معاها اللعب، ماشي شغل تكون موظفة ديالك ولا تكون صديقه ديالك. هذه بنتي قالها الموظفة ديالي. انا نبغيك اساريكل واخا اختي، ما تبغيني ما نبغيك بعدين. اوا ريشها. ويلي مالا اختي، شوفي راه السواسه، شوفي ردي بالك. اشنو هذه ماشي سوسي، هذه راه الحبة الصفر وبط الاصل والفصل والمفصل والبصل في السطل. ايوا واحد ديك تما هذيك الاسبانيوليه المزورة عليا حياتي ما يمكنش. تجي ضروري. انا شي حد كنموت عليها، ما بالصفرو عليا. ويلي مستقبلي ضاع. اشنو المستقبل؟ انا براسي كنقلب على مستقبل. انت هي مستقبلي مشى ليا من يدي يا خوتي، غنهبط غدا. عافاك خلينا نهضروا شوية في الناس النميمة. شحال هادي ما هضرنا في الناس. شنو اخر الاخبار؟ بمن نبداو؟ نبداو بالحكومة مسكينه. مالها؟ دابا بقيت تحضرك شي شنطن. ايوا هي حيت مرا كبيرة. واختي وانا متابعه بالثواني يا صاحبتي، خصها تحط لينا الجديد وكيسبقوها الصفحات اخرين صاحبتي. اويلي حبي، بغيت نعاود لك واحد الحاجة ولكن je suis عرفتي غادي نصدمك، انت déjà يمكن تكوني عارفاها. شنو هي؟ في خبرك شنو قال لي اللانجري؟ لا حبي، لا حبي قسما بالله. اويلي تصدمت حبي. انت خصك تعطيني رايك في هذا الموضوع. تخيل معايا، قال لي فاش كان في تايلاند مع هذاك البرهوش بلا ما نهضر، قال ليه زعما خليني نقيسو لك. قال له اعطيني 300 الاورو نخليك تقيسو ليا. قال لك قاسولو 10 ديال الدقائق وصافي حيد. قال له الا عطيتيني 1000 اورو نعس معاك. اويلي شوف حبي، نقول لك واحد الحاجة باش نكونوا واضحين. ذاك البرهوش ولا هذوك البراهش هذوك جاو عندي، ما فيهمش دوك الفعايل والله. ما يمكنش اللانجري كذب. اللانجري كذاب وتنزل البطل على الناس وتيشوه الناس كيما شوه داك الدري مسكين اللي من بركان. هذاك الدري اللي من بركان مسكين شوه ما دار ليه والو، مشى كيهضر عليه. اللانجري مسخوط الوالدين، شي واحد ما كيطيحش ليه كينزل عليه الباطل. اما هذوك اللي طاحوا معاه وخلصهم ما كيجبدهمش. ما عندك الصوت. كنسمعك، انا كنسمعك. دابا هو حيت داك البرهوش وخوه ما طاحوش معاه، شنو ندير؟ ارم طيح عليهم الباطل. كون كانوا طاحوا معاه والله ما يهضر عليهم. هذوك سيادو تاج راسو والله. دوك الدراري كنعرفهم، كون ما جاوش لتركيا وشفتهم في الواقع وعرفت العقلية ديالهم وكيفاش كيفكروا وشنو تيبغيو، كان انا نقول لك راه دوك شنو مستحيل هذوك الدراري. والصراحة انا ما عرفتش واش نتيق الطنجري ولا لا، حيت كيجيني مع الطنجري هذاك راه كيتقلب. اويلي هذاك يعطي غير الفلوس يقول لك شي حاجة. المهم بلا ما نبقى نهضر، هذاك يعطي غير الفلوس. ودي لا هذوك الدراري ما يديروش داك الشيء. هو صاحبو اللي دار فيه الخير من بركان مشى فضحو. هذاك كاع ما تثقي فيها ساره والله. شتي دابا الله يجزيكم كان كيعرف الحكومة وصورها ولا تيحطها ليهم والله ما يسترها. غدار ياك حب. ما تيسترش اختي، ما تيسترش. انا بعدا منين جا عندي بقى تيعاود لي على الناس كاملين. ما خلاني سخر الله في الدار ميليس. انا كنت راده البال ما خليته، ولا فاش كنكون كنبدل كنقول له خرج كيصور. ولكن باقي بغيتك تفسري لي علاش قال لي الياس انه سمع في البيت ديال اللانجري. اشنو معنيت هذيك شنو معنيت؟ خوتي كملوا لي 2 المليون، راه باقي لي 4 كا ونكمل 2 المليون. قولي والله باقي لي 4 كا. وقت خصهم يديروها لك. فين كان الحكومة ولا كديري غير الاشهار الناس فابور؟ ماشي غير الفلوس، راه بغات المتابعين. هاي امي الحكومة. فين هي؟ انا اختي ديري لها ال tag وانت مقريه داك اللاجري الموسخ فراتي لينا به راسنا. يلا حبيبي يلا ما بقى ليا والو نكمل 2 المليون كلشي تابونا عندي. واش الحكومة ولا تبغي توصلك حتى 3 المليون توصلك من غدا. هذاك الشيء ديالها تبارك الله شهرات خطيرين وبطريقة غير مباشرة. يلا حبيبي يلا باش نزيدو نعاودو لكم الاسرار الواقعية الداخلية الخارجية. هادشي الا كملت 2 المليون انت كانت عندك غير 100 كا وعاودتي كلشي. حشوم عليك ما كنت تحرجني قدام الجمهور. الو الو ما كنت تحرجيني قدام الناس. انت ما محتاجاش توصل حتى 2 مليون 3 مليون حبي، انت غير 100 كا تفضحي كلشي. ودي عليا ما 100 كا حبي، ما كرهتش نعاود للناس داكشي. جيبي القبض داكشي خلاص. اش حبي ما خليتينيش نعاود ليهم علاش؟ هذيك حبي خصنا نديرو vlog في اليوتيوب باش ندخلوا مورا الفلوس نعاودوا لهم فابور. ولكن خفت انا خصني نشاركها مع ميس امورس باش يقولوا لي واش غدا، واخا انت صديقي وعزيز عليا خصني نعرف راسي واش الطريق صحيحه ولا غلطه. داك الشيء انت الطريق صحيحه اختي. اجي بقلاوي القط اجي جيبيه اجي هنا. عيطي ليه قولي ليه ايا مشيش اراحيد ايا مشيش اراحيد. فخبرك حبي انا مرتاحة مع هذا القط هو اللي ولا كيونسني. اويليك ما كديري شي حاجة دابا نتصل بالجمعيات. لا ها اويلي اش كديري للقط؟ شوفي قداش عنده كبير. ها لا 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 ما تبينيناش داكشي. اويلي يلا عندي 4 اختي مربياهم احسن ليا من البشر. وربيني انا حياتي ربيني انا. لا اختي انت مصروفك كبير والله. ويلي حبي ويلي. لا ها انت على الحكومة قالت لك غنوصلوا ساره ل 2 المليون. استغفر الله وصلوني يا صحابي ل 2 المليون. قالت لكم وصلوا 2 مليون تفضحها ساره. ما عادش اللي فضحك انت بنت الاصل والله. الله عمرها دار. ساره جيبي لي شي خبر جديد. عيط الحكومة تقول لك شي خبر جديد. وهاد الايامات السوق ناعس ما عرفتش اختي. يا اختي تلهاو بالمنتخب ونساونا في الفضايح. وحنا كنبغيو الفضايح. بيني وبينك داك المغرب كان مروجو هشام الملولي، هو مع نزار، هو مع غيتا، هو مع هذيك الدبز هنا كيجري هنا كي اجي انت لدين امك، اجي انا جاي عندك الاكادير، انا جاي لكازا كيقيلط، انا جاي عندك المرة طنجه، ها هو غادي عند اللانجري، ها هو غادي عند الشكوحه، انا جاي عندكم لامكم. دابا عرفتي شنو قال لي اللانجري؟ قال لي باللي خسر على الملولي 30 مليون بصح. وما الملولي واقف عليه، الملولي راه 50 مليون. سيري اختي سيري، الملولي راه كيدخل. واختي هادشي اللي كنسمع. ما اللانجري شنو صحاب كرو يخسر على الملولي واقف عليه. واللي كيدخل فلوسو عنده projet ديالو وعنده السوشيال ميديا كيدخل منها الفلوس. فهمتي؟ اويلي واختي انا غير انا فضوليه وكيعجبني نبحث في الاسرار. 30 مليون اختي داوها لي غير السوريين داك اللانجري. شي داك الله شي داك السوري اللي كنطلع ولا حبي راه هو طلع السوري وكردي بجوج. لا حبي الكردي عطاه غير 200 اورو، السوري اللي خدا 500. ولكن اش نقول لك حبي، علاش انا فاش نتحاشك في واحد الوقيته ندخل الطواليت نبول لقيت الفيلة ديال الرجال في الباب، اشنو معنيتها هذيك؟ هادو كانوا كيتسناوني انا حبي. لا لقيت واحد كيدخلوا لواحد البيت اللي كنعس فيه اللانجري، واحد تيدخل واحد تيخرج واحد تيدخل واحد تيخرج، شنو معناتها؟ واش كيدخلوا ياخذوا البركة؟ لا حيت ميليسا كانت كتجيب ليه اختار تدير لهم العزلة. والله حيت ميليسا هي اللي جابتهم ليه، كتجيب لي واحد مور واحد كيدخلوا الراجل كيشوف تيقول ليه انشوف، كيشوف كيعجب تيقول ليه انشوف السروال، كيلقى داكشي الصفر تيقول ليه يلاه سير، كيجيب الثاني حتى كيلقى داكشي اللي عجبو كينعس معاه. ويلي ويلي الله يستر. ايوا اختي الله يستر، بنادم مريض. اوعدي تصدم. طيخت اللانجري كتفرج فيك، قولي لها شي حاجة. مرحبا بك حبيبه. شنو نقول لها؟ عادي قولي راه اختك شنو ها شنو. ايوا راه حنا عاودنا لها الحقيقة. شكون هي اختو بعدا؟ ها هي. شكون؟ تتابعنا ما كتشوفيهاش اللانجري شي حاجة. ما كنشوف. واش محتفله بالكريسماس؟ يا اختي ما عرفنا من شدوك، ما تقراي القران، مرة تجودي، مرة تغني، يلا بغا مرة الشعب. وحبي راه كنديرها غير نضحك وصافي، غير التصاور. ما عرفتش اختي، ما عرفتش منين شدوكم. واش درتي ال filler؟ لا ما درتوش، هذا واحد ال gloss. ياك ما قلبي بزاف عليك. هذا عاد الماركة ديالك المفضلة ديور. اذا هذاك قلبي طلع فالصو. لا هذاك قلبي حبي الكذوب والغش، حيدينا منه. هذا ديور. عيباد الله راه ما بقاوش كيعطيوها الفلوس. ما بقاش راه كينفخ هنا وكينفخ هنا وكينفخ هنا. انا خديت هذا من عند ديور، هذا ما كتشوفيهش كينفخ. هذاك بان لي سرقتيه ليا. ويلي بزاف عليك. دابا نوريك. اختي ما تحقرينيش، انا بيدي واخده من عند ديور، واخده من عند بزاف د الحوايج. هو هذاك سرقتيه ليا، كانوا عندي جوج، واحد مشى ليا. خوتي كتكذب عليكم، عاد خديتي داك النهار. كذاب والله. لا حبي يسحب لهم ديال بصح بزاف عليك. ما عرفتش اختي، انا راه فقدت واحد ما لقيتوش عندي في الدار. ويلي هضره ديالي دخلتيني الشك في راسي. انا راه انا غير ما بغيتش نقول لك راه واحد ال colis تسرق ليا. اينا colis؟ ايوا الحمد لله ما عيطلكش للبوليس، انت اللي تعرفي تعيطي للبوليس. ويلي اينا colis هذا؟ لا هذاك جبتو ال cadeau. وما عرفت واحد اخر. اينا هو؟ دابا قولي لي، شوفي خلينا دابا ساره، خلينا انا نطرح واحد السؤال للمشاهدين. شوفوا المشاهدين ديال ساره، شحال من واحد شرا من قلبي وطلع مع القالب. وانا ما عمرني درت الاشهار لقلبي. واش انت مخلصيني كديري لهم الاشهار حدا 14 واحد؟ اولا ما درتيش لهم الاشهار، نسيتي ملي كنتي تديري البنات هذا كينفخ هنا وهذا كينفخ هنا وهذا كيضعف هنا. هذوك سميتهم girl powers، عرفتيهم؟ ما بقيتش كنخدم معاهم حبي، عرفتي علاش؟ لان اكتشفت ان ال produit ما كيغلطش، صافي وانا نحبس معاهم الخدمة. المهم داكشي كلشي اللي تيقول لك راه تيغلط، سواء حنا ما نهضروش على ديك الماركة، نهضروا على الماركات كاملين. انت عارفه هذا الشيء، ما كايناش شي حاجة كتنفخ، شي حاجة كتغلط ولا كتكبر. حبي ما تنساش القويلبات، والله الا القويلبات naturel كيعطيو شوية ديال المؤخرة، وانت عارفه هذا الشيء. القويلبات حبي واللحسه، حيت كيغلطوا. اللحسه القويلبات كيديروا الدود حبيبه في الزك. اويلي. شحال من واحد تضر بدوك القويلبات. مالكي القويلبات ملي ولا كلشي كيديرهم في الاول، ملي كانوا عندهم قيمة وداك الشيء كانت، دابا ما بقاش عندهم قيمة. دابا اللي جا كيشدو يديروا يقول لك انا قويلبات. يلا ويلي حبي ما بقاش. هي هضره قويلبات ما بقاوش كيعطيو مفعول، قويلبات غير كذوب. ها اللي ناض ليها الدود، ها اللي ناض ليها infection، ها اللي ناض ليها الحساسية، ها اللي ناض، لا ما يمكنش. اللي بغى يكبر شي حاجة ما عليه الا بالعملية ديال التجميل بالدهون ديالو او السيليكون. اما تقول لي نخشي قويلبه، ولا خشيتي قويلبه خشي زبه بحال بحال. قويلبه قدرتي تخشيها، زبه لا. سمحي لي اختي، والله سمحي لي اختي ما يمكنش. اي امي. ولا دوك البرودويات راه كدير هاد. شوفي les vitamines ديال الشعر انا معاك، les vitamines ديال الوجه les vitamines. اما واحد يقول لك راه كيرجع وجه مراية وداك الشيء، ما كاينش شي حاجة وجه مراية في يومين. les vitamines خصك تولي فيهم من مده، يعني في الصباح تغسلي وجهك وديري الفيتامين، بالليل تغسلي وجهك. كما كندير انا حياتي، كما كندير انا داك يوميا، والنتيجة ما كتبانش على شهر ولا 5 ايام، كتبان على واحد المدة، واحد المدة كتبان. oui. اما حبي وحده، ودابا اكثر ما عرفت شنو شفت، قال لك واحد ال produit زعما كيديروه كيصغروا به النيف الكذوب. لا هذه اكبر كذبه حبي، هذه اكبر كذبه. وحنايا في السوشيال ميديا الناس كيتيقوا، ملي كتجي وحده دايرة الحجاب كتقول لهم دابا انا كنشوف وحده كل مرة من بلاصة كدير لهم الدعاية، كل مرة غاد عطيها غير الفلوس كتمشي دير الدعاية. لا ميس اموريس ما تثيقوش والله، انا بيدي وليت كنقي الكتاب ديال les collaborations مع الناس، لان فاش ما كنشوفش المصداقية و les fans كيتشكاو ليا كنحيد، لان انا ما نفضلش الفلوس على الصحة ديالكم، ما نمشيش، لان شوفوا الفلوس غناكلهم وغنتحرق بهم غدا يوم القيامة. انا كنت لانه المتابعين ديالك الا بديتي كديري اشارة شي منتوج ما عجبهمش. ولا عطاوك commentaire وما هضرتيش عليه راه يبقى فيهم الحال. علاش انا ما بقيتش كندير الدعايات؟ يا ريت لو كان ما يعجبهمش احو بردت. المشكل يقدر يكون ال produit خايب ويضرهم في صحتهم. مالك على حالتي انا واحد ال produit كنت كندير ليه الاشهار ديال اركان. هادي شي 3 سنين ولا 4 سنين وشي عام ولا عامين كندير ليه الدعاية فابور. ولكن علاش؟ كانت كتصيفط لي les produits وكنت كنديرهم كنحس بالراحة. les produits ديال المساج ديال الوجه ديال الشعر سميتها يعني كاينه في مراكش، راه اصلا ما بقاش عندي contact معاها، واخا ما بقاش معنا contact شي عامين دابا ولا 3 سنين، اقسم بالله وما عطيني لا فلوس لا والو، ما ندمتش علاش درت ليها الدعاية، ما ندمتش ابدا. ودابا اللي جابتها الوقت وصيفطات ليها les produits غندير ليها الدعاية فابور، لانه les produits ديالها زويونين ونقيين عمرها الله عمرها دار. ولكن صاحبتي الواحد كيقول لك هذه كتكبر، هذه كتجفف، هذه كتحيد الكلف. كيفاش لا ديما بال produit؟ الكلف ما كيتحيدش بال produit ات، الكلف كيتحيد عن طريق الطبيب. وكاع واحد الموسخه youtubers عندكم في اسبانيا، واحد الموسخه سميتها ساره، اش تتقول لهم؟ كتبيع لهم واحد البوماده ديال تركيا ما ساويه والو، وتتقول لهم كتحيد البرص. ويلي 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 كذوب. دايرة 70 ايرا كتبيعها لهم شي 100 اورو ولا شي 100 اورو. لا اختي ما ديروش ليها الاشهار 100 اورو باش الناس يعرفوها. ما كاينش شي produit كيحيد البرص اويلي. كون كاين شي produit كيحيد البرص وكنحيدو ياسر عرفات الله يرحمه. الناس كيثيقوا بزاف في الاشهارات اللي جاي يضحك عليهم. حبي ولكن انا والله ما تنكذب عليهم. انت ال produit ديال الشعر شوفي حبي ال produit ديال الشعر. هذيك السيدة كون ما كانوش les produits ديالها مزيانين ما نطلبهمش انا من عندها. يعني انا كندير produit ات ديالي. شوفي حبي اللي كنحط كيكونوا produit ات زويونين. شوفي حبي انا نوريك واحد الحاجة. واش انا حلفت ليا ندير الاشهار راسي؟ ها هو. ولكن انا ما تنبيعوش للناس، تنبيعو غير الناس اللي جايين يديروا عندي الزراعة. واش انا الا صيفط لك هذا ما ديريش ليا الدعاية؟ bien sûr. ولكن حبي الله انا ما باغيش نبيعو للناس. انا شتي ديك السيدة انا طلبت منها قلت لها تصيفط ليا يلا، لانه ديك السيدة confiance وداك الشيء طبي وموثوق منه. انا دائما تنقولها لهم، كنقول لهم ما يمكنش وحده غادي تصايب لكم تخربيقه في دارها وتنوض تبيعها، لا راه هذه original، راه الحاجة خصها تكون مخرجه من عيادة طبية من عند الطبيب. في المغرب تيشدوا الطاسه بحال هذه تيديروا فيها قويلبات، تيديروا فيها السمية وتيبيعوها لك. غيحيدوا لي ديك القويلبات تيديروا فيها الكريمات بانها كيكبروا، عاود يديروا لها السمية وبيعوها لك. هادشي راه ما يمكنش، ما كاينه لا مراقبة لا والو في المغرب، واللي عنده شي حاجة كيبقى يبيعها، ما يمكنش اصاحبتي. لا خص تكون المراقبة اخوتي، ما يمكنش خصكم ديروا اضراب على هادشي. ودابا ناضوا شي محجبات، شي قحاب، شي عاهرات، شي رخيصات، وزعما بالحجاب يا حسرة وكيكذبوا. سبحان الله كيقول لك الجلالب والقوالب، راه ما كتلقاي تقحبين غير من دوك الاغلبية اللي دايرين الحجاب، مع احترامي لصحابات الحجاب. دابا كيبقاو يديروا انت تخدمي في الدار وتربحي الفلوس، انت تداول. سيري يا القحبه يا بنت القحبه، سيري كتضحكي على الناس، جاية ديري الحجاب زعما راكي متدينه ومحترمه ومتقيه الله باش تنصبي على الناس، تخدمي من الدار، تداول، ديري هذه. ومنهم دوك جوج خوت المغنيين ماشي كانوا تيديروا لواحد التداول وفي الاخر نصب على الناس كاملين. كانوا تيديروا لواحد التداول، اللي بغى يخدم من الدار من الانترنت ها هو التداول، اللي كيحط 500 اورو، اللي كيحط 1000 اورو، اللي كيحط 200 اورو، 2000 اورو، في الاخر دار لهم تحسيسه كاملة وزاد. حبي راه ما بقاش في الحجاب، راه يمكن انا اللي عندي بزازل ومخالف للطبيعة ندير الاشهار لواحد الحاجة اللي تيق فيها والناس يتيقوا فيها، وما جيش ندير الحجاب ونشد القران استغفر الله العظيم ونبقى نقول لكم هذه وهذه وهذه. انا ما نثقش في هذوك، انا نثق في وحده زامله ووحده قحبه وما نثقش وحده في الحجاب، ما نكذبش عليك. لانه انا تشوف داك ال social media عندكم في المغرب الاغلبية اللي تيديروا الحجاب تيديروا الاشهارات بنات الحرام، بنات الحرام ساره، ما يمكنش والله. ويلي الشر عنده خص تكون عنده مصداقية، ماشي اللي غنعطيوه 10000 درهم 20000 درهم تنوض دير الدور دير الاشهار. وما القحبه تمك ما نهضرش على الحجاب، شكون انتيا؟ شتي انا واخا زامل تنفهم في الحجاب وتنفهم في الدين اكثر منك الموسيقى، وخير دليل ديما تنقولها انا مخالف الطبيعة ومخالف القانون الله ومخالف للشرع ديال الله. كاين شي حاجة اكثر من هذا الشيء؟ هذا الشيء اللي تيقول الاسلام، وانا فاهم الاسلام، كون ما كنتش فاهم الاسلام ما نهضرش. اويلي اختي شوها تيحشموا، وفي الاخر نهضروا يسبوا فيه باش يقطعوا على الاشهار اللي تقدموا فيها بزاف د الناس. تقدموا بزاف في هاد الناس وحتى شي واحد ما هضر على هاد الشيء. يمكن حيت هما مغنيين. يلا داروا لهم الاشهار، ناض الناس، وواحد عنده شي 7 المليون، هي عندها شي 7، خوها عنده شي 5 المليون ولا 8 ولا 10، ناضوا داروا الدعاية. شوف غير من دوك المليون الا مشاو غير 100,000 100,000، الا كل واحد مساهم غير 200 اورو 300 اورو، راه زبالة فلوس، راه زبالة فلوس. وفي الاخر ناضوا كيسبوا فيه زعما راه كذب عليهم، وراه انتم اللي كذبتوا على المتابعين. وفي الاخر يقولوا لي لا صوفي طالوني زامل، ما نديروش معاه، راه زامل واشرف من هادو اللي دايرين الحجاب ومن هادو اللي دايرين راسهم فنانين ومشاهير ومغنيين وما نعرف شنو. انا اشرف منهم على الاقل. انا كتشوفوني كندير دعاية لشي حد، كتشوفيني ساره؟ لا، كتشوفيني كنزل البرودويات ودير هاد ال produit، كيجيوني ها وبالفلوس. اللي كيعطي 2 المليون، اللي كيعطي 3، اللي كيعطي 4، اللي كيعطي 5، كل واحد وشحال كيعطي. ما كنديرش ليهم واحد الحاجة، ما تعرفش ما نديرش ليهم. ولكن انا الاشهار من كندير، الا مشيت للمطعم كندير ليه الاشهار، مشيت للقهوة ندير لها الاشهار، مشيت شي حاجة شي ما شريت منه انا شي حاجة ندير ليه دعاية فابور. ولكن باش نصيفط ليه الفلوس وندير ليه الدعاية لواحد ال produit ما استعملته ما لبسته لا سمحي لي ما نقدرش. كندير اشهار غير لخدمتي. انت مغني خليك في الغناء ديالك، انت فنانة خليك في الفن ديالك. سير اختي غني في الكباري، سير اخويا غني في الديسكو، سير اختي غني ليه. ولكن انت ولا انت فنانين وغادي كديروا الاشهار واحد ال produit غديروا هنا غينفخ لك. فين نفخ اختي فين؟ وانتم كلكم filler botox، filler botox. ما يمكنش اصاحبتي. واش انا دايرة الفيلر وغنمشي عندهم نقول لهم هذا راه كينفخ شفايف؟ انا دايرة السيليكون غادي نمشي عندهم نقول لهم هذا كينفخ الصدر ولا كينفخ المؤخرة؟ ما يمكنش اصاحبتي. والواحد ما يستغبيش الشعب، والله ما يضحكش على الشعب. حنا كاينين ناس مساكن متابعينا ومقهورين، حنا كنزيدو نقهروهم بالدعايات الفاشلة. ويلي سمحي لي. خوتي عافاكم ما تبقاوش تثيقوا. المهم انا من دابا الفوق فاش نبغي نحط شي اشهار غنحاول نامبيستي مزيان. شوفي حبي، شوفي والله شتي على ود مليون 2 المليون، شتي جاو عطاوك الاشهار وعطاوك 2 المليون، انت ما ترجعيش لهم ديك 2 المليون. والله كون كنت انا في بلاصتك والله ما يديوها. حيت علاش عطاك 2 المليون باش ياخذ من موراك مئات الملايين، وفي الاخر انت الضحية، انت راه واخده غير 2 المليون. انا نتحداك، المخير كيعطيك 2 المليون وكديري الاشهار كيدخل موراك القليلة 50 60 70 80 مليون. راه الناس شراو موراك الزبابل ديال les produits. اشنو استفدتي؟ اشنو استفدتي؟ انت ما استفدتي والو. الناس راه بسبب ساريكول دارت الدعاية، بسبب ساريكول دارت الدعاية. علاه كنقول انا حياتي غادا في العثرات. لا اختي ما يبقاش يدعي لي. لا ماشي. شوفي كدير شي دعايات بعض المرات زويوني كيحمقوني والله، وانت ما واقفاش على الدعايات. الحمد لله كتمشي تغني راه شتك بعيني كتدخلي زبابل الفلوس. واش صاحبتي كتمشي في الليلة والمخيره الفنانات اللي تيقولوا انا وانا وما كيطيحوش 3 المليون 5 المليون في ساعة. كتمشي تغني ساعة حبي 5 المليون كتدي 3 4، الطيارة على حسابهم، لوطيل على حسابهم، الشيفور على حسابهم، الفطور الغداء العشاء، وعاد كطيحي في الديسكو 3 4 5 المليون. شكون بحالك؟ اللهم نجيبها بالزهو وما نجيبهاش بالغش نضحك على الناس. عندك الحق حبي. تخيل حبيتي شحال من واحد كيشري بسبابك. المغاربة تيشريو، الجزائريين بعد تيشريو. انا الجزائريين دخلوا عليه قال لنا شرينا حيت شفنا ساريكول. يلا جزائريين مغاربة في اوروبا شراو بسبابك، وفي الاخر حبيتي تجي انت تخسري هاد الناس. يلا ولكن اشنو شراو اختي؟ بحال اللي كتزيدي فيه. لا هذاك ال produit اللي قلتي كاين حبي ما نفخ والو. حبي هذاك ال produit سالات هي ما بقيتش كندير معاهم، لان ليا منه الناس ما بقيتش كندير ليهم. وانا دائما كنت كنقولها. شوفي عافاك باش ما نوضوا الصباط انا وياك. شنو كنت كنقول لكم اخوتي في فاش كندير collaboration مع هذوك الشركات ديال التكبير والتصغير، كنقول لكم انا la taille مصوباها عند صوفيا، انا ال produit ما مجرباش، ولكن على حساب ما كتقول مولات الشيء والشركة اللي مصايب ال produit انه تيساعد. انا عمرني ما قلت ال produit هو اللي دار لي la taille. Non انا la taille. نقول لك واحد الحاجة، شنو طرا لك انت كنتي يلاه درتي العملية، باقية لا كتضعافي، ومع جابت لك داك ال produit زربات عليك في الايامات الاولى، كيجيب لك الله راه هو اللي كيضعفك. اما هو انت كتضعفي لانك كتكوني مازال منفوخه من العملية. قد ما كتغادي قد ما كتفشي. انت ملي كتشوفي راسك كتفشي تتقولي داك ال produit حتى هي راه ذكية، علاش ما جابتولكش قبل العملية؟ حتى درتي العملية موراها بشي 15 يوم عطاتولك. حتى هي راه ذكية حب، راه هي تعرف شنو تدير، ولكن انت اللي فيك زوينة تتقول لهم ما جربتوش. برافو، حتى انت طلعتي ذكية، ولكن راه الناس راه ملي تيشوفوا la taille ديالك، انت la taille ديالك حبي راه ما يمكنش. حبي راه قلت لهم صايبتها عندك، واش انا la taille ديالي كنقول لهم صايبها؟ زعما كنقول لك la taille ديالك حبي كي كنتي وكي وليتي راه ما يمكنش، ما شاء الله. الحمد لله صوبت عندك la taille، ما شاء الله، نقولها صوبتها عند صوفيا Esthétique. وانا حبي قلت انا produit كبر ليا. وسمحي لي نقول لك واحد الهضرة، انا دابا كندير هذا ال gloss هذا ديال ديور اختي، مع كيعطيني انا مشى ليا ال filler بالحق كيعطيني شوية ديال، وانت بيدك تديري. عاودي السمية، عاودي السمية، شنو سميتو؟ ديور. يعني الناس ما غاديش يطلبوه من الانترنت ولا يطلبوه من عند وحده، غيمشيو للديور يقول لي بغينا هذا ال gloss، غيشريوه من الديور، سالينا. ها هو ساهل، حتى انا راه شريته. مشيت للديور خديته، ماشي وحده صيفط ليها الفلوس ومصيفط ليا واحد ال produit ما عرفتش واش ديور ولا حرق السوس ولا ما عرفت شنو. هذه ماركة عالمية على الاقل ثقة يا حبيبي. ولا تبييض البشرة، كاين تبييض البشرة بالكريمات. لا تبييض البشرة هذه، شوفي تبييض البشرة هذه ما كايناش. تبييض البشرة اللي بغى البشرة ديالو تصفى ليه يتبع ليها شي traitement طبي ويبقى متبعو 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 غتعطيه الفعالية. ما كايناش شي produit كيبيض لك في جوج ساعات ولا في ثلاثة. حبي بالنسبة هذاك les produits اللي كيعطيو لك l'éclairage في الوجه، كيعطيك واحد النضارة في الوجه، les barils plasma و les vitamines كيحقنوهم. كاين les barils ديال الوجه بلازما كيضربوا في الوجه، وكاين السيروات كيداروا هنا، كيداروا هنا بعدا في تركيا راه كاينين بزاف. فين ما مشاو اي عيادة يقول لهم راه بغينا ال sérum الفلان فلاني، هما ثلاثة السيروات يدقوا لهم. حتى الفيتامين ديال الحديد كيدقوه لهم ال sirop، كيعلقوه لهم، كيبقاو ساعة جوج سوايع داك الحديد كيدوز لهم في. حبي حنا كنهضروا على الناس اللي ما تقدرش على هذا الشيء، على traitement مثلا ديال البلازما ولا هذا. كاين produit ات ديال الاطباء، ديال الطبيب سامع عليهم الطبيب في عيادة طبية اللي كيتقام عليهم ارخص، ويتقام عليهم économie وزوين وكيعطي فعالية للبشره، فهمتي؟ اما هذا produit كيبيض، انا عندي produit ات ديالي كنستعملهم واخداهم من عند نفس البنت اللي واخده من عندها ال produit ديال الشعر، من عند امل بوني، من عند امل. ال produit ديال الوجه اللي كناخذ من عندها، من عند الطبيب. صيفط لي عافاك، راه درت معاها قولها تصيفط لي ضروري. لا والله حبي، هي فين كاينه؟ في برشلونة ولا في مدريد؟ كاينه في، لا حبي كاينه في الطاليان. وانا راه يمكن غادا لميلانو. ايوا صافي، فاش مشيت تما عطيتك انا، صيفطت لك نمرتها، تواصلي معاها وتصيفط لك تما ولا تجي لعندك. قريبه شوية، المهم قريبه شوية على ميلانو. الله يحفظك يا عمري. احنا بدنا من ال produit دابا على ما نهضروا عاوتاني على حياتنا انا وياك. حبي حياتنا نهضروا في الخاص، حتى ملي كنعس على المخدة ونهضروا. كتعجبني كتجيبي لي النعاس ملي كتبقاي تهضري معايا. واحترم حتى شوية قدام الناس. ولا خبرك يا حبي، اقسم بالله من نهار تعرفت عليك يدي حفات. بحال شحفات. مدرستي الحلوة. شوية الاحترام الله يخليك. حبيتي بالله كتبقاي تقولي لي داك الشيء. وصافي بلا غضب الله، ما تهضرش حدا الناس هذا الشيء. صافي. دابا قولي طواليت قطر ما بقى لها فين تمشي، جات لتما لتركيا. يا هنايا اختك كدور دابا حتى تلقاها حتى هي هازه شي واحد عاوتاني في كرشها، راكي عارفه السوري طاقة marche. لا ولا تلقايها في شي عيادة كتقول لهم خوتي جيت لهنايا نصاوب درمتي اللي محسن اللي عندي نازله. تقول لهم جاي صايب السنة دير الدعاية لشي عيادة حتى هي ضد فيا زعما. دوك العيادات اللي فيهم سراق الزيت. اي دوك العيادات اللي يعطيوها الفلوس ويضحكوا على الشعب ديال المغربي. خوتي انا ديما كنقول لكم ما كنتحمل المسؤولية حتى ديال شي عيادة من غير العيادة ديال الطالوني، التجميل number 1 في اسطنبول. ربي يخليك يا عمري، الحمد لله الحمد لله. ونكتب لك حبي لان الصراحة عجبتني النتيجة عندك. السنان دابا علينا عام، في اخباركم البنات باقي لي حبي باقي شهرين وندير عام. شنو شهرين؟ شهر واخا في 25 شهر واحد غندير عام، لان صوبتهم عندك انا في شهر واحد. شهر واو يلا عام وانا دايرة الاسنان ما كنتش مرائحه، ولكن حبينا الدكتور قال لي كتعتني بهم ما شاء الله عليك، كنغسل لهم 3 المرات. الحمد لله. لا انت نقية حبي ويلي حبي، لا انت ولا انا دشتكم في لوطيل كيفاش كتطلعوا في راسكم les produits، كديروا داك الماء ديال اللوضو كيفاش لا لا انت ونادى الصراحة انا ملي كنشوفهم كيسبوا في نادى كيبقى فيا الحال، تنقول لي هادو ما عشروهاش تيقولوا عليها موسخه. حنا دابا بلا الصراحة ندى نقية، والله الا ندى نقية وحق الله، انا شفتها بعيني. تبارك الله، قبل ما تنعس تمسح الماكياج، تنوض في الصباح تدوش، انت وياها ما شاء الله عليكم. ما تشمش شي ماذا ريحه العرق ما تشميهاش فيها، سبحان الله. والله ما تشمها فيها، و les parfums و les crèmes و les produits، وبنادم كيجي يحل فمو عليها توصلوا ليها. انا كتبقى فيا ديك البنت وحق الله، واخا هكذاك مسكينه ما خداتش حقها من السوشيال ميديا، والله خدات غير المعيور هي وامها مساكن وما يستاهلوش، ما عندهمش الراجل اللي يوقف جنبهم. ولكن دابا الحمد لله راه عندها الراجل، الله يسهل عليها. الله يسهل عليها والله. قنيدن قال لك ما بقى لا والو تخرج من الهبز. اويلا حبي، ودابا كيفاش غاديروا نديروا نرجعوها؟ خصنا شي خطه. بحال ترجع اختي ما لا ويلي، ما بغيناش تطول شهر بحال غيتا داخله خارجه. حشم عليك. لا اختي ما خصهاش تطول، عاوتاني غطول، عاود تبقى علينا بدوك الدمالج وتبقى تباطا مع دنيا باطمه. دنيا باطمه شرات النمر حتى هي تشري نمر، دنيا باطمه شرات السبع حتى هي تشري السبع، دنيا باطمه دارت تنقاف حتى هي تنوض دير تنقاف، دنيا باطمه دارت الاشهار الدب شي حسن دير الاشهار الدب. اويلي ما كتعاندش مع دنيا باطمه غير في الذبايح، هذيك قنايدن number 1 في الذبايح. ويلي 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 ويلي، ما كاين غير سلخ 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 والمجامر المجامر المجامر، زعما هذيك كنايدن ما كاينش بحالها في المجامر والمذابح. عاد دي تبصيل واجيب تبصيل، دي تبصيل ويلي يقولوا لها حبي. اخر مرة فاش كنتي ناعس حدايا كنتي كتقول قنيدن العربية لاله عيشه الدوديه. إيه كنحلم به، راه مشى لسيدي علي وحط عليا الطبق، مشات بمو دات الطبق لسيدي علي. ويلي حبي كتحط لك الطبق وتهز الطبق وتحط الطبق. وحق الله. ويلي دابا نبخر لك ان شاء الله، ندير لك شوية ديال التفوسيخه حتى نجي حياتي، ونيت نعطيك شوية ديال حبه باخه باش اللي نقول لك تقول لي واخا ونقضيو الامور. لا حبه باخه خليها à part، دير لي غير تفوسيخه صافي حياتي. وانا تنقول علاش تنقول واخا، قول لي déjà موكلاها ليا. لا فاطمة شوفي لي شي وصفه نحيدو هاد باخه. شو ما عليك حبي كليتي نحيدو هاد باخه وردوها باخه. حبي كليتي كسكسو في داري. داك الجديد ياك حبي. فن من نهار اخبارك، من نهار كليت عندك كسكسو وليت انا كلبوني. وليت غير وعوع. يا اختي حرام عليك، رديني كي بغيت. كلبوني باش كتحسي دابا حياتي؟ تنحس براسي سخونة، خصني شي واحد يكون مسكلي ومعضل زوين و beau gosse. مسكلي؟ يكون معضل. واخ شي beau gosse يدخل عليا في الخاص يقول لي صوفيا انا باريس احلى. حبي راه باقي لك جوج سيمانات غنكون معاك في تركيا، غادي ندير لك الشهر. قولي والله. والله جاية في شهر واحد. ايوا صافي راه جاي خويا ومراته وولده في شهر واحد، ولكن خويا اللي في طوشطات كل مرة نجيب الجديد. اخوك اللي في طوشطات ماشي اللي في المغرب. انا عائلتي كلهم مهليه فيهم الله يخليهم ليا. اي مسكين مشى عصر الزيت تما في طوشطات، عندهم الزيت خطيرة، مشى عصرها مسكين وشراها ليا، قال لي جيب لك الزيت ونجيب لك الزيتون، داكشي ديال طوشطات، داكشي ديال المغرب العطريه وداك الشيء. المهم الحمد لله هو جاي في هاد الايام. فهمتي والله يخليهم ليك. يا اختي الله يخليهم لي خوتي. ها انت حبي شوفي الا خديتي ليا شي برطمه في تركيا نجي نسكن تما. واخا حب انا نشوف لك شي كرا رخيص ونشوف لك شي دار. الا كرا قلت لك خذ ليا برطمه سميتي. ايوا حبي حتى تفكري على المقابل اللي قلت لك. حبي داكشي اللي طلبتي مني. لا حبي والله ودري معايا داكشي، والله حبي حتى ناخذها لك. الا ما شريتلكش بارتما في تركيا فين مشيتي وجيت فلي عليه. حبي ما نقدرش داكشي دمي بغيت ما نقدرش. هو حبي ويلا بغيتك. شوفي وتخليني نربيه، تخليني نربيه. باغي كاين des femmes porteuses زعما يقولوا لهم ارخص بطاطا كاع ما يتقاموا عليه ب appartement. والله ما فيك انت بنت بلادي ودريويشه. واجي نقول لك وتخليني نربيه انا ولا لا؟ بجوج. حبي كنخاف تسديه ليا انت يدك طويلة في تركيا. لا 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 مالي انا، انت غتربينا غدي معاك لاسبانيا تبقاي غدا جاية. حلف يعني ما تحرمنيش منه. لا ما نحرمكش منه، ديما نعطيه لك. ايوا صافي شوف لي شي بارتما تكون في شي موقع زوين يكون فيها غير جوج البيوت، غير انا ووليداتي لونا ولي ناخذها لك في الفريديه. ويلي على الفريديه باش تجمعوا عليا كاع صحاب الفدريه، ما حشمتيش. هذيك فاطمة سيري حتى داك الشيء. هذيك فاطمة اش بغيتي بنت القحبه؟ يا حبي جيتي تضحكي عليا القحبه، انت تضحكي عليا مالك حياتي. اش قلتي بارتما؟ حبي انا صافي سيري تقاودي. حبي. شنو حاسبه في كرك؟ قول هادو ولاش دراجي حبي. تقول هادو ولاش دراجي، خلي لي الشيطان راه هو اللي فكني منك. اش بغيتي؟ هذيك الموسخه بقات في كسكسو، انت تعرفي طيبي. الله يخليك ليا الشلحه، تبقي شنو سميتو؟ شنو سميتو؟ حسين الشلح. ايوا يا امك شنو بغيتي كاع؟ ما بقيت باغا داك الشيء، ما شريك لا دار لا والو. بغيتيها اجي، ما بغيتيش ها هو ما كاينش. اويلي اويلي انا انت مريضه تبقاي ديري لي اللي بغيتي، داكشي ما بقاش، ما بقاش داكشي، حيدي بالك. شنو بغيتي؟ صافي انا غنجي لتركيا في اقرب وقت لان انا علاش جيبك قودي عليا، علاش جاية؟ ويلي حبي انا غنبدا نهضر. هضري مالي نخاف منك. يلا زيد صحبه خوتي سهلة. مشى ليا اش الراجل بغيتي؟ وناري مشى ليا المصروف، ناري مشى المصروف، مشى ويلي زماني ويلي مستقبلي مشى. واللي خرج عليا. اش بغيتي؟ حبي راه انا حبك صار يكون. ما كنعرفكش انت ساره، ما شنو كاين؟ اكبر مشوه في اسبانيا. اش بغيتي؟ دابا انا غنتشوه معاك انت اكبر مشوه في تركيا مع اكبر شوه في اسبانيا. اش بغيتي؟ غنولدو اكبر مشوه في العالم. اسكت اسكت حبي راه كتهضر على اسرارنا قدام الناس. والمهم انا ما بقى لا اسرار ولا سيري تقاودي. اش بغيتي؟ ويني مالك اختي؟ نخاف منك ولا نحشم منك؟ صافي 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 ما بقاش. عرفتي لامك كنتي ساره واللي تقوليها نقول لك انا موجود. دابا ما بقاش، كلمتي هي اللي غنفرض. عندك ترجع على داك الصك ديال لويس فيتون. صيفط لي غدا في DHL. حبي راه دابا شري لك كوتشي. حلف اقسم بالله. واو قلت لكم انا داكشي اللي كندير في السمروس ما كيمشيش. من بعد نعطيكم الوصفة هو رجع لطبيعته. حياتي خذ لي كوتشي في الكحل ما تاخذوش ليا في الخضر باش يجيني مع كلشي. كنتي كتشطري، اما دابا ناخذ لك على ذوقي. يلا ها انتم 14000 واحد شاهد قال لك غياخذ ليا كوتشي. علاش كتهدي عليا المتابعين؟ المتابعين تيقين فيا، عارفه الكلمة الا خرجت ما كتعاودش ترجع بحال الرصاصة. لا ولكن انا خليني نفكر في داك الشيء حبي اللي قلتي لي انت نفكر لان شوف ها انت سولي المشاهدين الا ما كانش داك الشيء زوين تفلي عليا. انت دابا حبي شكون اللي غتشوه، شكون اللي غتزوج بك؟ انت مشوهة. الراجل اللي غيبغي يتزوج بك بالحلال راه ما غتلقايش. ساره انسي موضوع الزواج من غير الا ديتي شي اسبانيولي ولا شي كاوري ديوتي موسى. اما تديه راجل وعربي ومغربي راه ما كاينش انا اللي غنرضى عليك من غيري انا. الشوهه ما غيسترها غير الشوهه. زعما باش تدي مغربي ما مشوهش انسى الموضوع. ما كاينش غير يتزوج بك حبي، ما كاينش شي واحد كيبغي الشوهه. يلا صح. انت بحالك بحال ديك فاطمة اللي خدامه في شوف تيفي، عمركم تزوج. شو مالك؟ اخبارك؟ انا تنقول يا ربي يا ربي ديك فاطمة تكون دايزه في شي اوروبا وفي شي شارع يكونوا كله جزائريين. عرفتي اش غيديروا ليها؟ عرفتي غتشفى. كنتمنى يا ربي، كندعيها الليل ونهار تنقول يا ربي ديك فاطمة تدخل في شي زنقه فيها غير جزائريين. وحيت كتشوه الناس بزاف حبي. حشومه ما يمكنش ما يمكنش. بغيتها ليها يا اختي بغيتها. كيديروا حبي لان كيدخلوا الملايين من ديك القناة اللي عندهم في اليوتيوب على ظهر المساكن. والله على ظهر الدراوش والمساكين والزوام اللي كيستغلوا الزوام وعلى ظهر فضايح الناس حبي. حشومه. البارحة صاحبتي الزوام في طنجه كيدبروا في واحد البلاصة ومشيتوا نتوما درتوا روبورتاج تمايا زعما الزوام اجوا ضربوهم اجوا كريسيوهم. اشنو؟ يلا يلا والناس البارح هذيك البلاصة ما كيعرفوهم حتى شي واحد، مشيتوا نتوما كتصوروهم. شكون نتوما؟ حسبي الله ونعم الوكيل. وفي الاخر يقول لك لا راه الناس ما كيدخلش القضاء في هذا الشيء اخوتي. علاش؟ لا القضاء ما يدخلش في هادو اخوتي. حبي راه عرض، راه اعرض الناس كتشوف، اعرض الناس غير علينا حنا الا هضرنا مع شي واحد. اما الا ديك شوف تيفي ولا دوك شو خيخي ولا الاخرى وهما هضروا في دوال. وشكون سبب الفتنة؟ هما. شكون اللي كيسب في الرؤساء ديال الدول وملوك ديال الدول من غيرهم هما؟ شكون سبب الفتنة؟ راه هما. قال لك الفتنة اشد من القتل. ينوض شي شعب يعايرنا نقولوا حنايا راه ظالمينا. راه انتم اللي ظلمتوهم. اش داكم تهضروا على الشعب؟ اش داكم تهضروا في شي حوايج ما عندهمش علاقة؟ وحتى العناوين اللي تيديروا ملي كيبغيو يحطوا شي حاجة مستفزة لدوك الدول. فهمتي؟ كيبقاو عارف ديك الدول. اكيد ديك الدولة الشعب ديالها ما غيرضاش على بلادو كيما حنايا ما غنرضاوش على بلادنا. اويلي واش حنا شي واحد غيسب بلادنا غنسكتوا ليه؟ واه اختي كيعيقوا دخلوا شوفوا شنو تيكتبوا على الدول الاخرى صاحبتي حشومه وكيحطوا الشوهه ديالنا. يلا وملي كيدخلوا الله ياخذ فيهم الحق. ما عرفتش شنو، وحنا فاش كنوضوا نهضروا ولا نديروا شي حاجة فضيحة طالوني، فضيحة صاريكون، ما نعرف شكون اللي كيدير الفضايح، واش حنا ولا هما؟ وحنا عمرنا ما هضرنا في شي حد، ما عمرنا هضرنا في شي شعب. كنديروا فضايح كنفضحوا راسنا، حياتنا، غير مع راسنا، غير بيناتنا. عمرنا حبي نضنا انا وياك فضحنا شي واحد، وبامكاننا نفضحوا حبي انا وياك. الا جينا نفضحوا الناس راه اقسم بالله الا تنوصلوا الانستغرامات ديالنا ل 50 مليون followers. ولكن لا كون جينا نهضروا ميسا موريس اقسم بالله كون جينا نهضروا في عروض الناس انا وطالوني راه ما غنتقاداوش، ما نتقاداوش. عارفين الله يخت وناري وغادي نخليوكم بفوامكم ال live نطلعوه ل 100 K، الا ما طلعش 100 K وشمولي، ولكن ما نقدروش نهضروا في عروض الناس. هو واخا تشوفوا هكا كيخاف ربي وانا خصني نخاف ربي. الله يسهل على كل واحد. علاش ربي ناصر وعاطيه والله حبي ربي ناصرني وعاطيني الحمد لله، الحمد لله يا ربي. ومحبوبه، نتلاقى مع مغربي يبوسني وعنقني، نتلاقى مع جزائري يبوسني وعنقني، الحمد لله. عمري سبيت شي حد، عمري اذيت شي حد، داخله سوق راسي ومحبوبه من عند الجميع. اقسم بالله راكي شتي في تركيا كنتلاقى غير الناس في الزنقة، انا جزائرية نموت عليك، انا جزائري نموت عليك، انا مغربي، انا مغربية. الحمد لله عندي واحد القبول من دول شمال افريقيا، راه ما يمكنش. الجزائر، تونس، انا كنتصدم فاش كنكونوا انا وياك غاديين في اوروبا خوتي، كنكونوا غاديين انا وياك في المانيا ولا في باغي ولا في اسبانيا. صوفيا صوفيا صوفيا، ما شاء الله، الله يحسن خدمتنا وصافي والله. حبي شوفي خصني نهضر معاك لان في شهر واحد غادي يجي ال manager وغادي يجي قالها لي غيصايبوا الاسنان، غنجيو كاملين غنتكبوا عليك ان شاء الله. المهم غيجيو شي ثلاثة الناس يديروا العمليات، وانا غادا نجي ندير شي حاجة اخرى. اجي حبي حبي جري على فاطمة كتبقى دير لك البخوره حياتي وما كيعجبنيش الحال. واسمحي لي راه هي اللي نقداتني منك حبي، غتخرج لينا على مستقبل. اختي راه الا كنت شاده l'application نحول لك، الحمد لله منين فسخاتني. واش انا نبقى ديما نصرف عليك؟ سيري تقاودي. ويلي بغيتي دار، شكون انت يا بنت القحبه؟ انا نشري لك دار. شكون انت؟ شكون انت؟ صحابك راك انت باقا بنت. اويلي حبي وكون غير ما زيرتولكش انايا عند الطبيب نقول لك ما تعايرينيش قدام الناس. الواسعة بزاف عليك. انا اللي خيطتك، مالك؟ انا اللي ضيقتك. محبي ما كنتش واسعة، je suis désolée ما كنتش واسعة، كان عادي المهبل كيتفتح مرة، مالك تتكذب. كاين الفرق بين المهبل كيتفتح والمهبل كيتشتت. خوتي كيكذب عليكم، بغى يحرم عليا رزقي. اي راجل كيتزعط فيا بغى يحرمو باش نبقى ليه. ويا الشرف الشيباني الخانز، والله كما كانوا فلوسك ما تديها فيك. هاتي هضرتي، ايوا شتي الواحد كيبان على حقيقته. كلكم بحال بحال، كلكم طماعات. الحمد لله يا ربي تحولت. حبي والله حتى كنبغيك. انت تفوسختي بالكاميرا، بديتي تباني على حقيقتك. والله ياك حشومه عليك حياتي، شوهتيني قدام الناس. يا حبي عمرك شتي الشوهه كتشوه؟ لا déjà مشوهة. الحمد لله. كون ما كنتش الشوهه كاع ما نتشهروا حبيبي. حبي ولكن سحب كلامك كيسحب لهم، بصح كنت مشتتة، كان عندي كان ماشي مفتوح بزاف، غير شوية عادي. هادشي تيوقع اختي. انت دابا باش يفهموا المتابعين، انت ماشي كنتي مشتتة، لا انت كنتي مشرقة. كيفاش؟ ماشي مشتتة، مشرقة. علاش؟ كيفاش مشرقة؟ حيت مشتتة تقدر غير بالشبه تجمعها، اما انت الا ما كانتش الخياطة والغرايز ما تجمعيش حبي. ويلي حبي سكتي حشمي، راكي كتشويني حدا الناس. فين شواتك؟ راه ما كيشوف فينا حدا اختي غير انا وياك. ياك هادي اسرار العمل، سكتي. بصح دابا يقولوا صوفيا كتفضح الزباين ديالها. وحب انت اللي عاودتي ليا. ناري خوت راهي كضحك معاكم طالوني، راه انا مشيت لعندهم مجموعة شوية غير مش مفتوحة كيفاش. المهم انا مشيت درت صديق المهبل والبكره حيت بغيت نديرها، ماشي حيت كنت محلولة. دابا بيني وبينك ساره نهضروا بالحق، وحتى الا كنت محلولة وغادي نقول للمشاهدين انت اللي طمعتي فيا اول مرة فاش صايبتي لي السنة وصايبتي لي الانف، بقيتي كتقول لي نعس معاك. وسير انا نبقى نهضر حدا الناس. دابا نهضروا بالحق ساره. لا خويا انت اللي وسعتيني، غادا نهضر قدام الناس، انت طلعتيني. اش غادي نوسع عليك وانا عندي الصغير؟ سيري تقاودي. لا ما عندكش صغير خوتي، انتم شاهدين عليه، حطيتو في story وبان عنده طويل بحال الحنش. وهذيك انا حطيت بنانه. انا كنت مع فاتي زهره في بروكسل وحطيت بنانه. كيفاش حطيتي بنانه؟ حطيت بنانه درتها في slip باش يبان داكشي في التيك توك زعما، باش ندير الاثارة نجذب الجمهور. لا ولكن حبي ما تكذبش على الناس، حيت انت سببي في الوسوعيه. انا الحمد لله ولدت بال césarienne، انا ولدت بال césarienne، ما كانش عندي واسع. انت اللي وسعتي. ما قالوا لك انا مبني ملال. يا جمعي راسك. علاش؟ دابا خصك تجاوبيني. نهار درتي هذيك العملية ودازت 41 يوم ومشيتي من عند هذاك، كيفاش حسيتي اول مرة؟ حسيتي بحال ياك؟ عند من مشيت انا؟ هذاك اللي ضحكتي عليه. على حبي باش فرشتي الدار ماشي فلوسو. صدمتها حبي والله الا وسختني، والله ما بقيتش كنستر البشر. اش كتقول؟ كتضحك؟ لا لا انت واقيلا واكل شي حاجة صاحبي، ماشي هاد الهضرة. واسمح لي يا حبي، عمرك شتي شي وحده كاريه ولا شاريه؟ اويلي سكتي انت، شنو هاد الهضرة كتقولي؟ ما كايناش هاد الهضرة. جابك الفلوس يا حبي. جمع فمك، احترم راسك، عرق كتافي. ما عرق كتافك؟ عرق باكارتي، انت مالك شغلك؟ الناس كيمشيو يحترفوا في الخليج، انت خليتي الخليج يجي يحترف عندك. سبحان الله كم انت قوية، اقسم بالله الا برافو. اش هاد الشيء تبقى تدخل تخرج في الهضرة؟ اختي انا تنقول غير الحقيقة. اين الحقيقة؟ وشوفي انت حبي فضحتيني قدام الناس، دابا كلشي ولا يعرف اسراري، انا ما قايله لهم والو اختي. والمهم مبروك عليك الدار مسبقا. ويلي سكتي سكتي، غنهبط. والله اختي لا شاريه دار. سكتي وسكتي والله ما نسترك حبي. لا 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 ما تهضرش في هاد المواضيع عافاك، اسكت اسكت. خايفة من العين؟ ما خايفاش من ربي موكلاني. اش وكلتك اخويا؟ وكلتك كسكسو في داري، اش وكلتك انا؟ ما حشمتيش؟ ما حشمتيش تركت المجامر، خرجتي لي على راسي. مالي انا عاودوا لك عليا كونايدن يا اختي، وليت انا شوف كي غلاضي تقريبا نطرطق. كانت فرمتي من زيناتها طايا مانكا وفلوس في البنكه، دابا لا طايا مانكا لا فلوس في البنكه، خوا البنكه. يا اختي والله الا حرام عليك وحق الله. حبي من بعد غنهضروا انا وياك في الخاص sérieux بزاف، لان ما يمكنش قلتي كاع داكشي، ما يمكنش حبي، كاين الحدود، كاين اسرار اللي ما خصكش تقولهم الناس. حبي ما كاينش ما احسن فضحك قدام الناس. وعلاش انا ما نوضش نفضحك دابا قدام الناس على داكشي؟ فضحيني انا، الناس كلهم عارفيني انا لوبيا ما خسره والو. اش غتقولي عليا؟ اش غتقولي عليا؟ تقول لي عندي فيلم، شي فيلم كندير فيه هكذا، غنحطو لهم دابا في التليجرام. لا ماشي عندك الفيلم، لانك انت حبي واحد الانسان اللي الناس ما عارفينش انك انت كتعيب على اللانجري وانت راك وساع منه. وسكتي بلا ما نهضر يا الطماعه، يا اللي كطمعي في الدراري الصغار، يا البيدوفينا. سكتي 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 خوتي. شي السيد هذا تيمشي غير مع دوك الدراري ديال 20 21 هكذاك. برافو، ما تقوليش غير قل من 18 باش ما ندخلوش في المشاكل. لا لا الحمد لله من 18 الفوق حبي. انا لما 18 وانت الشارفه عندك 59 وكديري بحال هكا بزاف عليك. ويلي لا انا وياك هاي انا ندك وندردك عليك ولا 10 بحالك. صاحبك انا اللانجري. ويلي قالت لك 59 الشارفه. الموضوع زيد نشعلو. كيفاش شنو سميتها هذيك جدة غوادالوبي؟ عرفتيها جدة غوادالوبي؟ عرفتها. كنت كتهز في يديها المشوار ولا الحجرة ولا بعض. لا كتهز واحد الملكة كتبقى تهضر معاها. شنو سميتها؟ ما عرفت. انت كنتي كتفرجي في غوادالوبي؟ لا كنت صغيرة، كنت كنرضع بزولة ماما. لا لا كنهضر معاك بصح. وحبي نبقى عاقلة على غوادالوبي ولا غوادالوبي العرجه، درجه فوق درجه. غوادالوبي العرجه ما كتعرفيهاش شحال هادي. حبي راه بيناتنا الفرق ديال السن حبي، سحاب لك انا قدي قدك، اش جبت 59 ل 26. ويلي يا حبي ويلي على 26. هذيك كتقلب على الشقة، راه passeport. لا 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 لا، ايوا هكذاك 26 بزاف عليك. لا اسكت اسكت. اريتوسا قالت لك، قالوا لك اريتوسا كانت كتشد واحد الضفدعه هكذا وكتهضر معاها. ولا واش كتقولي الضفدعه دابا؟ ماشي عليك، انا كنهضر لك على اريتوسا كتشبهي ليها. خوتي بصح كتشبه الاريتوسا. ولكن ماشي الاريتوسا، كتشبه لهذيك اللي قال لي شاده في يديها. يا دابا انت زدتي فيها حبي. لا ولا حبي، مرة تقول لي انت، مرة تقولي لي انت، شدي معايا غير الثقار. عرفتي ضحكتني معايا غير تجا واحد، يا انت يا انت. انت حياتي حبي وعمري. واش مازال غتاخذ لي ال sac ديال غوتشي حياتي باش نعرف شنو نقول لك؟ نقول لك مالي انا حمقى؟ لا اختي، شكون انت؟ علاش غناخذوك باي مناسبة؟ حبي وعدتيني قدام الناس، واش تدخل بوعودك؟ قال لك الراجل هو الكلمة والزمن هو الترمه. ايوا راه الترمه كاينه. بغيتي الكلمة سيري عند الراجل. حبي كنعرف روافه كلمتهم الصراحة ما عمرها كطيح للارض. هادوك الروافه الاصليين، انا ماشي اصلي، انا imitation. نسيت نسري مشوه. عمرك شتي في زامل؟ لا حاشا. ايوا هو. اختي سمحي لي، اويلي. لا اختي ولفتونا الفتيخ. حبي اجي نقول لك، شتك نتايا مخلي دارك ومخلي فيلا ديالك ما شاء الله المريحة والاستراحه، ومخشي ليا عند فاطمة، ما فهمتش اش هادشي. وحبي حيت انايا قريبه لديك الشارع الشبابي كنطل من السرجم اللي عجبني كنطلعو. ناري من نهار تعاشرتي حبي مع فاطمة ما بقيتيش كدير ليا خاطري بزاف، ما بقيتيش كتصيفطي الفلوس ديال الشهر ناقصين. هذاك الخطرة قلت لك بغيت 20 مصيفط ليا 19، قلت لك 20 مليون هي بغيت نقول 20 هي 20 مصيفط ليا 19. حبي انا ما فهمتش مؤخرا ما بقيتيش شاد ليا الطريق وما بقيتش كناخذ منك داكشي اللي انا باغا. حبي انت كتبني بالنهار هي كطيحوا بالليل. هي ما تبريك هابط بخيره وحده كتقضي ليا الغرض الله يخليها ليا. ويني انا كنلقاها جالسة، شتي انا ريفيه وهي شلحه، كنلقاها جالسة وشاده واحد البخور داكشي كتبقى تهضر بالشلحه وحق الله. كنفهم غير هذيك اكساس كساس كاس كساس كاس قشامه، يعني فهمتي كتهضر غير في هذوك النواحي، حيد دير حيد دير حيد دير وكتهضر وحق الله. شو سميتو؟ شو سميتو هذاك؟ جمهاروش ولا معروش ولا معروش؟ شمهاروش وعشعالوش، عرفتو مرات انا. وكي كتقولها بالشلحه، قولها بالشلحه. ها؟ الموت خليها تجيها الموت، خليها تفقد. اللهم تموت هي ولا نموت انا. ياك الكلبة ياك. كلبه كنت كلبه، سكتي لامك. ايوا دابا يطلع لي الدم ونمشي ندير الاجهاض. الحبيبة ديالي اش بان لك؟ غوتشي وفندو دوجي غابانا، كل مرة sac تندير لك اللي ما كاملين عندك في الدار. ايوا يلا هكا. هاي راه ما يفكك مني لا فقيه الزبيده لا فقيه فاطمة. حبي علاش تعجبك تجلسي على طالوني؟ حيت كيجيني مريح فاش كنبغي نصاوب وجهي. فهمتيها؟ فهمتها. اي الحب دارت ال talon في البيت نعاس ديالها تبارك الله. ورا داك ال talon قصتو قصة راني خاشيه فيه شي د الحوايج ديالي، بغيت نقول لها درتو حيت كنتفكرك حبي. وحبي دابا انتيا ها انت درتي ال talon جلسي عليه وديري الماكياج. دابا انا الا بغيت نشري شي حاجة تفكرني فيك، الا شريت الضفدعه غيهربوا لي القطوط. Dimmi cariño. Sì guapa che quiere. كتهضري معايا؟ كنهضر معاك في البيت معانا. واش مدخلك ليا للدار؟ بزاف عليك، احترم راسك الموسخ. لونا، اي لونا mira صوفيا. لونا guapa, ¿cómo estás? اي. قول ميرا اسكت يقول لها Dame un beso. شري Dame un beso, Karina, dame. Sac Gucci. No. علماتك يا الفتاخ يا البرهوشه، علماتك فيقاتك من عز. اشري لها جوج غوتشي اللي قلتيها انت. راه هو Louis Vuitton ديالك. اي اي طالوني راه هو. ها هو mis amores طالوني. عاجي لونا يا اختي، كان خليتيني ندير معاها ال live، انت كان مشيتي بحالك. ها طالوني اخوتي، اجي حبي، ها انت بيت بنتنا وفين المهم راه غادي يقدهم بزوج ياكي. تبارك الله، قدهم والله الا برافو. ما لونا. حنا ما غاديش غنطيح اجمع. Perdona perdona. ها انت قولي لصوفيا، قولي لها صوفيا شري الماما appartement في no في تركيا. صافي من عيوني الكبيده ديالي، انت اللي طلبتيها انا موجود. اي ايوا كي جيت. يا اختي كنتفقس اختي ملي كنشوف كنتي والده وانا لا. والله Gracias cariño. قالت لك سبحوا استغفري مولانا باش تعرفي، عرفتك كلك ذنوب. بزاف عليك اصلا. المراه فاش كتولد كيغفر لها ربي الذنوب، وانا قراب المهم مازال شويه. هذيك المراه. Hola guapa. Te echo de menos, cariña. قول لها yo Ven con tu madre aquí, ven. Ay, me gusta. انت Mamá, nos cambiamos. Nos toma. ها هو ها هو لونا ميرا. واو. Mira, yo también tengo gatito. قالت لك انا عندي قطيطه هاي. هذاك ماشي طبيعي، هذا طبيعي. Oh, qué bonito, cariño, ¿te gusta? Yo tengo tu gatito como Sofía. واو. Mira, tengo gatito. Yo ¿Quién es el mejor? Este picadito de las orejas. Pero este es el mejor, ¿no? واو عرفت القط ديالك ما شاء الله. No, este. Mira. Sí. قالت لك este ديالها. No, este mejor. No ديال este. Este original, guapa. Este es mejor. No. Este es mejor. Este es de las orejas. Esta es esta. La tuya, Sofía. La tuya es el mejor, guapa, la tuya. La tuya حبي ديك الساعه تعطيني شي قطره، لونا ما عندهاش القطوط، بغات شي واحد تلعب معاه. Ya. Mamá. صافي راه قريبه تولد ليا وحده. صافي الا ولدات لك باش نجي ناخذو ندير ليه الوراق ونجيبو معايا. Bye. دوري رواقك ما صحابك كي غتباكساي معاه. اجي انت Y اجي. شوفي هذا بحال النمر. واو ما شاء الله اجي فني. انت كتهرب. سير سير لك يا اختي هذاك النمر شحال قبيح. شوف شنو بغا يدير ليها شوف. Sofía. Mira. Esto es para mí. Esto lo tiene la mamá que la vio. ها انت قالت لك هذا شراتو ليا ماما. Dinero no. Mamá que la vio. قالت لك صوفيا واش tiene dinero cariño؟ Tiene dinero؟ Tiene amito. No vacío. مسكينه حشومه عليك، عطيها الفلوس. ولا الفلوس حبراني راه فلوسها. ها شنو درت ليها بالفلوس؟ كيتباع. هاد البيت. يا اختي الله يكثر خيرك، الله يخليك بنتك والله. امين. ولكن هضرتي قدام الناس في بزاف د المواضيع حبي، فضحتي لي اسراري حدا الناس ما عجبنيش. هذا حبي حتى انتيا نطلعوا الترند في اليوتيوب وعاوتاني دوك فلوس العطر عاود نشريو بهم شي حاجه اخرى. Mamá. فضحتيني يا حبي. الا بغيتيني الاولى باس علينا خصنا نهضروا غير على الفضايح. ايوا صافي تنجي باش نديروا فيديو في اليوتيوب نهضروا للناس على الموضوع اللي مخبينو عليهم هذه زمان. صافي واش كتجيبي لي شي فلان شي واحد مشهور نهضروا عليه ونشدوا به الستون. صافي حتى الغدا دابا غنخليك حياتي غنمشي نعس راه 11. صافي حبي. المهم اللي معضل وزوين وبوكوسو طويل يدخل معايا في الخاص. ما كتحشموش خوتي، دخلوا عند راجلي المستقبلي واللي بغى العمليات الهوليود، الزراعه، تكبير القاضي، تضييق المهبل، تكبير الصدر، تكبير المؤخره. ولكن حبي ما قلت لهمش واحد الحاجه اختي بالنسبه لتكبير القضيب، الا كبرناه ليه حتى نجربوا انا عادي يقدر يمشي بحاله. وحبي باش نشوف واش فعال ولا ماشي فعال، باش الا كان فيه شي روتوش ولا لقيت فيه شي خلل نزيدو نعاودو ليه العمليه. صافي يلا لونا دير لي adiós صوفيا. Adiós papa، buenas noches cariño. يلا anda. قالت لك صوفيا فينك؟ ها انا soy en Estambul con mi. فين اسطنبول؟ قولها ليها. Estoy al juguetes. دابا نمشيو عندها دابا بحال ولا نجيب معايا لونا في شهر واحد. جيبي يا حبي النيت اصلا واحد ال fauteuil باقي ما توسخش. وصافي تبقاش تهضر قدام الناس ولا غادا نهضر حتى انا عاوتاني. صافي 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 صافي. ولكن عندك تجيبي لي بحال داك النهار الخدامة تتوكل لي البنت الايس. اويلي في اخبارك جبت لها واحد الخدامة، عرفتي شنو دارت لها؟ خلات ليها البنت ما عرفتش شنو كلاتها البنت، اساس بالكاو اقسم بالله. وجينا عطات ليها في الخبز، عطات ليها الايس في الخبز. اويلي والله الله يستر. عطاتنا. وسير حبي راه فيا الناس غنفيق مع 6. يلا حبيت انا غنمشي. سلامة عمري بسلامة. على خير عمري بسلامة. ماما. ستري كيبان. Mis amores تصبحوا على خير حياتي. اجي اختي انت voy a estar muy seria contigo. Ven, por favor, a la cama, si no me voy a enfadar y te voy a castigar. Coge la gatita. يلا. هاي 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 هاي. يلا la cama, arriba. يلا اختي يلا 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 يلا. النعاس ثم النعاس. يلا. ماشي ما تتنعش في بيتها حبيبي، انا وليت échate pa allá، échate pa allá. بلاتي اختي نسمع واحد. Échate, échate. Bueno, voy a castigarte, voy a llevarte a tu cuarto. No, no. Yala, échate para allá, cariño. Basta. Mamá. No, ¿qué? Quiero mirar la cookie. بلاتي نسد لك السروال. Mamá, yo no quiero mirar la cookie. Vale. دخلي. انا نقول لكم القصة ديال كتبغي تنعس حدايا. يلا échate pa acá cariño. Claro cariño. ¿Qué? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? No veo nada. No ves nada, pero حياتي lo voy a acercar un poco حياتي. Échate para allá حياتي. Muy bien حياتي. Ahora ves? Vale, ahora te pago. No, esta cookie. Qué mala suerte, chicos. Mamá. Llegáis un poco tarde. كوكل واخا اختي ودابا غير نعسي. No te muevas, por favor. Bueno, muévete, pero lo necesario, ¿vale? Solo para vosotros. يلا حياتي. حياتي كريس بلا جوجل ولا جوجل ولا اش كيقولوا لهم. يلا باجي حداك نحك سناني. نحك سناني ونمشي. يلا بوسيني. لا بوسيني. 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 لا. بوسيني. لا. بوسيني. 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 ما بغاتش تبوسني، موعدنا غدا. بغيتيش تبوسيني. تشاو، تصبحوا على خير.